مين خيو؟ قرمشه بس. عمل على التيك توك على الموضه. اسمع، انا بارك هون ايهاب مانو شايف هو جوا ايهاب. تيجي من هونيك انا باكل فريز. والله العظيم كثير بتفضل يا عم. ليك باكل فريز قال. يا ايهاب خلص لك الموزه. ما تسوي تيك توك قال. هاي الكيوي بتاع لازم الكيوي. خلينا نسوي تيك توك. هلا هلا شي حبة كيوي ها؟ قتلوا. قتلوا على المقبرة. انت رح تجيني على المقبرة؟ سكر الناس. لا اسحب تيك توك. هاي هل ياخذ كيلو موز احمد؟ بدي ارسم لك اياهم فوق. يا ايهاب، يا ايهاب. ايه ايه بس ايه حبيبي. يا ايهاب. الزلمه بيجي له كل شهر برا. منهم ما؟ يا ايام بدي ياكلوا لك الخضرة عشان يصوروا على التيك توك، ايش بتقول لهم؟ الزلمه بالشهر بيجي بياخذ برا. انت بالشهر؟ انت بتسوي لي 100 مره. انت بتسوي لي 100 مره. عين عين بالله شوف لي الفكرة. انا بكون بارك هنيك ولا الفواكه عم باكل، انت ما شايفني. بيجي عمر من بعيد، تمام؟ ايهاب بس دير باله على خضرة. ايام هلا سؤال، الخضرة اللي بياكلوها بالفيديو بيعطوك حقها؟ اللي عم بياكلوها هن عم يصوروا بيعطوك حقها؟ عين عين. احكي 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 احكي، هي صفحة الصراحة هلا. محمد. اشو؟ محمد محمد. ايهاب. صورني على اساس بدي اكل، بيجي ايهام ليش عم تسوي؟ انا بتحط له عم توصل لك اياها تعال حبيبي. بجي مالك السكين. ايه قرب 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 ايهاب، قرب ايهاب تعال. هلا وقت بياكلوا في الفيديو بيعطوك حقه؟ بعطيكم بس الخنزير. ايه لا لا ما لكن الخضرة اللي بياكلوها بالفيديو. بتيجي تعمل على كتفي. لا لا الفريز الفريز. لا خنزير ايش عم تسوي؟ هلا الفيديو اللي بياكلوه الاكل اللي بياكلوه اللي بياكلوه بالفيديو بيعطوك حقه؟